بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا موضوع بكالوريا 2017 دائما تقني رياضي ورياضيات. غادي نشوفوا الموضوع الاول، التمرين الثالث. التمرين الثالث فيه جزئين. الجزء الاول فيه دو بارتي. الجزء الاول فيه حركة الكواكب، اقمار صناعية كما رانا نشوفوا في التمرين. اذا في التمرين قالوا لنا لمنافسة النظام الأمريكي في التموقع الدقيق GPS والتحرر منه، وضع الاتحاد الأوروبي نظامه الخاص المسمى بغاليليو، المتكون من 30 قمر اصطناعي. يرسم كل واحد منها مسارا يمكن اعتباره دائريا حول الأرض على ارتفاع H، طول H من سطحها. تتم دراسة حركة هذه الأقمار الاصطناعية S في المرجع المركزي الأرضي الجيومركزي، والذي يمكن اعتباره معلم عطالي أو غاليلي. إذا هنا راهم معاونينا في التمرين بأن أولا المرجع المأخوذ هو المرجع المركزي الأرضي، يعني جيومركزي. تعريفه المرجع الجيومركزي هو معلم، مرجع هو معلم. مركزه هو مركز الأرض، وله 3 محاور موجهة نحو 3 نجوم نعتبرها ثابتة، ونفرض أنه عطالي. هنا يعطونا باللي هو عطالي غاليلي. هذا الملاحظة الأولى. الملاحظة الثانية، أعطونا ارتفاع القمر عن سطح الأرض، قالوا لنا بأن المسار دائري ليس إهليليجي إنما دائري. إذا عطونا رسمنا المسار. عطونا القمر الصناعي على شكل نقطة مادية، يعني مهمة الأبعاد، معطوناش نفس قطر القمر الصناعي. وعطونا الأرض نفس قطر تاعها، وعطونا الارتفاع ارتفاع القمر عن سطح الأرض. أول سؤال في التمرين، اكتب العبارة الشعاعية F على S التي تؤثر بها الأرض T على القمر الاصطناعي بدلالة ثابت التجاذب الكوني J، كتلة الأرض MT، كتلة القمر الصناعي MS، ونصف قطر الأرض RT، والارتفاع H، ونمثلوها على الشكل. إذا هنايا كي نجو في التمثيل، في الرسم، في الحل. إذا عندنا المرجع الدراسة هو مرجع أرضي، مركزي أرضي جيومركزي، نعتبره عطالي. السؤال الأول كتابة عبارة F على S وتمثيلها. إذا حسب القانون الثالث وقانون الجذب العام لنيوتن، عندنا F S على T تساوي FT على S. حنا طلبوا منا FT على S، لكن إلا درنا، لاحظوا مليح، إلا كنا دايرين بالأشعة هنايا لازم ندير الإشارة ناقص خاطش متعاكسين في الاتجاه، ولكن لو كان نقلعوا الأشعة نقلعوا إشارة ناقص، يعني متساويين في الشدة. الآن بالإشارة عندي ناقص FT على S هي J في M، كتلة الأول في كتلة الثاني، على المسافة بيناتهم أس 2 في شعاع الوحدة اللي هو شعاع الوحدة تاع الناظم، هذا N. الآن السؤال الثاني، ألف، إيجاد السرعة المدارية اللي يدور بها القمر الصناعي على الأرض حول الأرض بدلالة J و MT و RT و H. إذا باختيار الجملة المدروسة هي القمر الصناعي، وبتطبيق القانون الثاني لنيوتن. إذا عندنا مجموع القوى الخارجية exterior تساوي M في A. القوة الوحيدة التي تؤثر على الجسم تاعنا اللي هو القمر الصناعي هي قوة ماذا؟ هي قوة F على S. إذا مجموع القوى F على S. إذا عندنا M S في A. من بعد شا غادي نديرو؟ عندنا علاقة شعاعية نبعو الأشعة، إذا نديرو الإسقاط على الناظم أو الإسقاط على شعاع الوحدة N، مستقيم اللي يحمي شعاع الوحدة N. إذا تولي لنا FT على S تساوي MS في AN، حيث AN هو التسارع الناظمي. التسارع الناظمي العلاقة تاعه اللي تسمح لنا بالحساب هي ماذا؟ AN يساوي V مربع على R اللي هي التسارع الناظمي. الآن بوتي تاغ هذه هي المسافة من مركز الجسم اللي راه يدور حول الأرض إلى مركز الأرض. يعني لو كان جا عندنا القمر الصناعي عنده نصف قطر، إذا غادي نديرو نصف قطر الأرض زائد الارتفاع زائد نصف قطر الجسم الثاني.
بصح حنا هنايا الجسم الثاني اللي هو قمر صناعي الابعاد تاعه عطاوهم لنا مهمله، مثلوه منا على شكل نقطه نقاطي. لهذا السبب نصف قطر الدائره التي يصنعها القمر الصناعي نصف قطرها هو فقط RT، ونزيدوا لها المسافه H. اذا نعوض الان عندي باغي حنا الهدف تاعنا غادي نجبدو في، ما ننساوش الهدف. اذا انا باش نجبد في الا نعوضوا ان في العباره هذه ونعوض اف تاع على اس في نفس الشيء في القانون الثاني نيوتن. اذا اش درنا؟ عوضنا العلاقه هذه سميتها العلاقه 1، هذه سميتها العلاقه 3، عوضت 1 و 3 في العلاقه 2. اذا العلاقه 2 اللي هي هذه تاعنا، اذا اف تاع على اس عوضتها بجي في ام اس في ام تي على ار تي، اذا على ار تي بلس اش اس 2 تساوي ام اس في ان هو في مربع على ار زائد اش. اذا نختزلوا ام اس نختزلوا ار تي زائد اش في كلا الطرفين، اذا تصبح لنا في اس 2 تساوي جي في ام تي على ار تي بلس اش، معناتها في هي جذر جي في ام تي على ار تي بلس اش. هذا بالنسبه الى السؤال الف. في السؤال باء عطاونا الحسابات، اذا عوضنا القيم تاع كل وحده فيهم. ملاحظه فقط هنايا الارتفاع تاعنا عطاوه لنا بالكيلومتر، وعطاونا نصف قطر الارض ايضا بالكيلومتر. اذا شدرت ضربت في 10 اس 3، يعني حولت للمتر باش نلقى السرعه بالمتر الثانيه. اذا لقيت النتيجه هذه. الان عباره الدور، احنا نعرفوا باللي عباره الدور، لكن عباره الدور قالوا لنا بداله في و اش و ار تي، ما قالولناش بداله جي و ام تي الى اخره. لهذا السبب انا عوضت مباشره، عوضت العلاقه تاعنا اللي هي السرعه ماذا تساوي. السرعه هي المحيط تاع الدائره اللي يصنعها على زمن الدوره الواحده، وبالتالي تي شيء يساوي 2 بي ار على في. اذا تي يساوي 2 بي ار، ار هو ار تي بلس اش على في. عوضت بالقيم، حولت 10 اس 3، لقينا الدور يساوي 51670 سكوند. ان سؤال جيم قالوا لنا هل هذا القمر جو مستقر؟ القمر ليس جو مستقر. لماذا؟ حنا هذه راهي بالسكوند، غادي نحولوها للساعات. كي نحولها للساعه غادي نلقاها تساوي كيفاش نديرو نحولوها للساعه. اذا نعرفوا باللي حنايا كل ساعه فيها 3600 ثانيه، اذا العكس كل ثانيه فيها 1600 ساعه. اذا قسمت هذه على 3600، كي قسمتها عطاتني 14.35 ساعه. هل هو جو مستقر؟ اذا من احد شروط القمر باش يكون جو مستقر لازم يكون دوره من دور الارض، يعني يساوي دور الارض. احنا نعرفوا بلي الارض الدور حول نفسها في 24 ساعه بالتقريب، 24 ساعه. اذا 24 ساعه هنايا الدوره بال 24 ساعه، وهنايا عندنا 14 فاصل، اذا الدور ماشي نفسه، اذا القمر ليس جو مستقر. الان خاطئ الموضوع، مساعده فقط لكم. هنا قالوا لنا ليكم فقط باش تذكروها ما هي شروط، غادي نعطيها لكم شروط باش يكون قمر صناعي مستقر او جو مستقر. اذا اولا لازم يكون جهه دورانه من نفس جهه دوران الارض، يدوروا مع بعض. لازم يكون ثابت بالنسبه الى نقطه من سطح الارض. النقطه بالنسبة لسطح الأرض، أي أن القمر الصناعي يكون يقع على الشاقول المار بنفس النقطة من الأرض، يعني على مستوى خط الاستواء. ثالثا لازم يكون دوره من دور الأرض. احنا في هذه الجملة نقدر نقوله هو ثابت بالنسبة إلى مشاهد يقع على سطح الأرض، يعني في خط الاستواء، يعني يكون دائما على الشاقول. هذا بالنسبة إلى الجزء الأول. الجزء الثاني عطاوه لنا جزء نووي. إذا في الجزء النووي عطاونا هذا الجزء النووي، قالوا لنا تعتمد محركات التوجيه للأقمار الصناعية والمعدات الأخرى على بطاريات نووية تولد طاقة متحررة من جراء انبعاث جسيمات ألفا من أنوية البلوتونيوم المشع بي تابع التفكك لمدة. الآن اكتب معادلة التحول النووي المنمدجة للتفكك. أولا هذا السؤال الأول. إذا بما أن
البلوتونيوم. اذا كتابه المعادله لي بي اي بلوتونيوم قالوا لنا غادي يتحول ليورانيوم، بصح اليورانيوم عطاونا ا وزد العدد الكتلي والشحني مجهول. اذا كتبت انا المعادله من هذا الشكل، كتبت بي اي يعطيني اي ا زد زائد اشعه الفا هي ماذا؟ هي نواة الهيليوم. نواة الهيليوم هي 2/4. اذا حسب نطبق قانون صودي او قانون انحفاض الشحنه والكتله. في النووي نستخدم قانون صودي كلمه بزاف. اذا تقول لي مجموع اعداد الكتليه في الابتدائيه او المتفاعلات تساوي مجموع الاعداد الكتليه في النواتج، نفس الشيء مع اعداد الشحنيه. اذا 238 تساوي ماذا؟ تساوي ا زائد 4، وهنا لتحت 94 تساوي زد زائد 2. اذا زد يساوي 92 و ا تساوي 234. اذا المعادله هي من الشكل بي يو تعطيني يو 234 92 زائد الهيليوم زائد غاما. هذه غاما علاش كتبتها؟ هذه غاما لو كان اليورانيوم هذا مستقل ما نكتبش غاما، بما ان كاين اثاره، كاين بعض الاحيان نقلع غاما وندير هنا اطوال، يعني نقول باللي هذا الناتج هو عنصر مشع. انا ما درتش اطوال، يعني درت باللي كاين تحليل طاقه. هذه الطاقه هي اللي غادي نستخدمها في المحركات توجيه الاقمار الصناعيه التي تعتمد على بطاريه توليد الطاقه. الطاقه هي الناتجه من التحول النووي. السؤال الثاني بين ان هاد المعادله التفاضليه تكتب بهذا الشكل دي دو ان دي على دي تي زائد لامدا ان دي تساوي لامدا ان زيرو. اذا ان دي هي ماذا؟ قالوا لنا هي عدد الانويه المتفككه ديفوزي، يعني دي. الان حنا نعرفوا باللي قانون التناقص الاشعاعي ينص على ماذا؟ ينص على ان ان دو تي هي ان زيرو اكسبو مع لامدا تي، حيث لامدا هو تابع التفكك، تي هو الزمن، ان زيرو هي عدد الانويه الابتدائيه. عليها نزلت لكم اخ، هما داروا دي انا زدت هنا اخ باش نقول لك المتبقيه ريستونس المتبقيه. اذا بما ان المتبقيه هي ان زيرو اكسبو مع لامدا تي، اذا المتفككه ماذا تساوي؟ تساوي المتبقيه تساوي الابتدائيه ناقص الابتدائيه ناقص المتبقيه، او المتبقيه شنو تساوي؟ تساوي الابتدائيه ناقص المتفككه، يعني نقدروا نديروا بنفس الشيء. انا استخدمت ان دي باش نعوضها في المعادله التفاضليه ونشوف لا صح ولا لا. اذا انا شادرت باش نتحصل على هذه المعادله جبت العلاقه تاع ان دي. اذا ان دي ماذا تساوي؟ هي ان زيرو هي عدد الانويه الابتدائيه، نقلعوا منها عدد الانويه المتبقيه نقول الانويه المتفكه. اذا ان زيرو ناقص عوضت ان اخ اللي هي المتبقيه بقانون التناقص الاشعاعي ان زيرو اكسبو مع لامدا تي. درت الاشتقاق، قمنا بالاشتقاق دي دو ان على دي دو تي. ما ننسوش هنا ملاحظه فقط، انا هنا كيعطوني دي دو ان على دي دو تي كان نعرفوا باللي كان جات بالموا هو ماذا؟ هو النشاط الاشعاعي ا دو تي. ا دو تي هو ماذا؟ هو ناقص دي دو ان على دي دو تي. ونعوضوا ان دو دي نفس الشيء، نعوضوا ان دو دي نعوضوها بان زيرو ناقص ان زيرو اكسبو مع لامدا تي ونشتقوا كيف انا عوضتها مباشره، اشتقيت، ما بغيتش نصعب عليكم، اشتقيت العلاقه. اذا كي اشتقيناها ان زيرو ناقص ان زيرو اكسبو، هذا ثابت مشتقه صفر، هذا ثابت راه جداء يخرج من الاشتقاق، تبقى لي مشتقه تاع اكسبو مع لامدا تي. مشتقه تاع اكسبو مع لامدا تي نشتقوا ما بداخل اكسبو، ما بداخل اكسبو بالنسبه للزمن هي ناقص لامدا، الناقص في الناقص ولات زائد، اذا ولات لي زائد لامدا في ان زيرو اكسبو ناقص لامدا تي. هذا بالنسبه الى المشتقه. دروك هذه المشتقه هي لاحظوا شعطاتني ان زيرو في لامدا اكسبو لامدا تي، كي اشتقيت دي دو ان دي على دي تي. لاحظوا مليح العلاقه، ان زيرو راني دايرتكم سحب اكسبو مع لامدا تي هي شكون؟ هي عدد الانويه المتبقيه، هي ان اخ. اذا تساوي لامدا في ان اخ. لكن ان اخ هذه ماذا تساوي؟ عدد الانويه المتبقيه هي عدد الانويه الابتدائيه ناقص عدد الانويه المتفككه، عوضتها. اذا ولات لي دي دو ان دي على دي تي تساوي ماذا؟ تساوي لامدا في ان زيرو ناقص ان دي. وزعت
والطرف اللي فيه الموا جبته من، اذا ولات لي دي دو ان زائد لامدا ان دي تساوي لامدا ان زيرو، وهو المعادله التفاضليه المطلوب اثباتها. الان قالوا لي حل هذه المعادله ان دو دي يكتب من الشكل ا اكسبو ناقص الفا تي زائد بي، ا اكسبو ناقص الفا تي زائد بي. قالوا لنا المطلوب ايجاد ا وبي والفا، وما هو المدلول الفيزيائي، يعني ماذا تمثل كل من الفا وبي. اذا بما انه حل، اذا هو حل المعادله، اذا كي نعوضه في المعادله يحققها، يعني يعطيني صفر صفر. اذا غادي نعوض هذا الحل واحد، نعوضه في واحد كبيره. اذا عوضناه، كي عوضناه معناتها غادي نشتق، لاحظوا غادي نعوضه هنا نعوضه هنا. اذا دي دو نعوض الحل ا اكسبو موان الفا تي زائد بي مشتقه زائد لامدا في ان دو دي هو شكون قلنا هو ا اكسبو موان الفا تي زائد بي هنايا بين قوسين. اذا هيا لهنا عوضتها. شادرت هنايا وزعت ولات لي لامدا في ان دو دي هي شكون؟ هي الفا، هي ا اكسبو موان الفا تي. اذا لامدا في ا في اكسبو موان الفا تي زائد لامدا في بي. وهنايا في البدايه كي اشتقينا اش غادي تولي عندي هنايا مشتقه. اذا مشتقه تاع ا اكسبو ناقص الفا تي زائد بي، كي نشتقها مشتق تاع بي عدد ثابت تعطيني صفر، مشتق تاع هادي ناقص، اذا تولي ناقص الفا في ا اكسبو الفا تي الفا هيا لا هاي ناقص الفا في ا اكسبو الفا تي زائد كمل لامدا في ا اكسبو ناقص الفا تي زائد لامدا في بي. جبت هذه من الطرف اللي ملهيه، هذه جبتها من ناقص لامدا ان زيرو. حاولت ندير الحدود اللي فيها اكسبو مع بعض واللي فيها الثوابت مع بعض. اذا الحدود اللي فيها اكسبو خرج لي اكسبو عامل مشترك ايضا مع من مع ا. اذا لاحظوا موجود ا. اذا ا اكسبو مع الفا تي تبقى لي لداخل تبقى لي هنايا لامدا، وتبقى لي ناقص الفا، هنا تبقى لي ناقص الفا، هنا تبقى لي لامدا. اذا تولي لي ا اكسبو ناقص الفا تي في لامدا ناقص الفا زائد هنا هاد العلاقتين ايضا نفس الشيء، خرج منا عندي لامدا في بي ناقص لامدا في ان زيرو، خرجت لامدا عامل مشترك بقات لي داخل بي ناقص ان زيرو. اذا عندي مجموع حدين يساوي صفر. اذا هنا عندي الجداء، اذا اما و وليس اما، هذه تساوي صفر وهذه تساوي صفر. اذا نجو هنايا، اذا لامدا ناقص الفا تساوي صفر و بي ناقص ان زيرو تساوي صفر. لامدا لا تنعدم والاكسبو لا تنعدم. اذا لامدا ناقص الفا تساوي صفر معناتها لامدا تساوي الفا، و بي ناقص ان زيرو تساوي صفر معناتها بي تساوي ان زيرو. الان لقينا الفا ولقينا بي، بقالنا ايجاد ا. اذا ا باش نوجدو هذاك النهار قلت لكم دائما المجهول الثالث كما في الار سي والار ال نوجدوهم بالشروط الابتدائيه، يعني عند لحظه تي تساوي صفر. عند لحظه تي تساوي صفر نعوضو في هذا الحل. اذا ان دو دي عند الصفر ماذا تساوي؟ نعوضو هنا بالصفر اكسبو زيرو ا تولي لي ا زائد بي. اذا هاي من الطرف هنا ا زائد بي. نعاودو في نفس الوقت نعوضو في ان دو دي. ان دو دي هي ماذا؟ ان دو دي هو الحل ها ولا قبيله كتبناه، هو ان زيرو في واحد ناقص اكسبو. لاحظوا ان زيرو ندوي على المشترك في واحد ناقص اكسبو مع لامدا تي. اكسبو مع لامدا تي عوضنا بالصفر تروح تبقى لي واحد، تبقى واحد ناقص واحد صفر في ان زيرو معناتها صفر. اذا في نفس الوقت ان دو صفر تساوي صفر، ان دو صفر تساوي صفر، و ان دو ان صفر كي عوضنا في الحل عطاتني ا بلس بي، عطاتني ا بلس بي. اذا بما ان ا بلس بي تساوي صفر اذا معناتها ا تساوي ناقص بي. حنا لقينا بان بي هي ان زيرو، اذا ا تساوي ناقص بي تساوي ناقص ان زيرو. الان ما هو المدلول الفيزيائي؟ ا تمثل ثابت تفكك، علاش؟ خاطر لقيناها هي لامدا سكوند موان زان، و بي تمثل عدد الانويه الابتدائيه المشعه وحدتها نوايو. رابعا قالوا لي رسمنا بيان، هاولا هنا قدامكم، انا عاود رسمتها على كل حال، هاولا البيان هنا عندي في الرسم. رسمنا بيان دي دو ان دي على دي تي
بدلالة ان دو دي. نحرزو رواحنا، نقول دائما نشوف فاش راه مضروب هنايا محور الفواصل محور التراتيب. محور الفواصل هنا تراتيب عفوا راه مضروب في 10 أس 10 نوايو سكوند موان سا، هنا راه مضروب في 10 أس 20 باش كي نحسبو مننسوش نضربو في هاد الأرقام. الآن السؤال شقالو لنا نمثل البيان هذا، فنحصل باستغلال البيان استنتج قيمتي ثابتين لامدا و ان زيرو. انا المره اللي فاتت في ار سؤال اش قلت لكم دائما كي يعطونا بيان نحاولوا نستغلوا العلاقه البيانيه ونتفكر علاقه نظريه فيها نفس المجاهيل وندير مقارنه بيناتهم. اذا اولا انا درت روح خرجت علاقه بيانيه. علاقه بيانيه هذا مستقيم داله الوفيه، اذا هي y تساوي ax بلس b. y هو شكون؟ هو دي دو ان على دي تي، والاكس هو ان دو دي. اذا كتبت لكم هنايا نلاحظ من البيان عندنا البيان عباره عن داله الوفيه y تساوي ax بلس b. اذا y هي شكون؟ هي دي دو ان على دي دو تي، والاكس هو شكون؟ هو ان دو دي. اذا تولي لنا دي دو ان على دي دو تي هي a في اكس هي ان دي زائد b. هذه سميتها العلاقه 2. من واحد اي واحد هي المعادله التفاضليه اللي برهناها الساعه. اذا المعادله التفاضليه غادي نحاول كيما عطاوني هما البيان مرسوم دي دو ان على دي دو تي و ان دو دي وحدها، نفس الشيء غادي نديره. اذا دي دو ان على دي دو تي نخليها من هاد الطرف وهادو نحولهم. اذا شنو غادي نحولهم؟ تساوي تولي لي دي دو ان على دي دو تي تساوي ناقص لامدا ان دو دي زائد لامدا ان صفر، ناقص لامدا ان دو دي زائد لامدا في ان صفر. اذا كي عوضت هنايا ولات لي ناقص لامدا ان دو دي زائد لامدا في ان صفر. قارنت العلاقه الاولى البيانيه مع العلاقه النظريه، غادي نوجدوا ا الميل طونجونت الفا هو ناقص لامدا، و بي هي لامدا في ان زيرو. اذا ا هو ناقص لامدا و بي هي لامدا ان زيرو. اذا الميل كيفاش نحسبوه؟ خيرت نقطتين من الميل، خيرت هذه النقطه وهذه النقطه. اذا دلتا y على دلتا x. دلتا y هي النقطه النهائيه ناقص ابتدائيه، معناتها الصفر ناقص 1 2 3 4 5 6، الصفر ناقص 6 على نهائيه ناقص ابتدائيه. هنا عندي 1 2 2.4 لاحظوا مليح. اذا 2.4 ناقص صفر، لكن 2.4 ناقص صفر في 10 أس 20، وهنايا صفر ناقص 6 في 10 أس 10. اذا عطاتني الحسابات، عطاونيها حسابات ناقص مع الناقص تاع الناقص صفر ناقص 6 يعني ناقص 6، الناقص مع الناقص تروح. اذا تولي لامدا مباشره تساوي 6 في 10 أس ناقص 10 على 2.4. من جبت هذه ناقص 10 كانت تحت في المقام 10 أس 20 وفوق في البسط 10 أس 10. كانت لي أعيد صفر ناقص 6، إذا ناقص 6 في 10 أس 10 على 2.4 ناقص صفر في 10 أس 20. 10 أس 20 طلعتها لفوق ولات لي 10 أس ناقص 20. 10 أس ناقص 20 مع 10 أس 10 ولات لي 10 أس ناقص 10، ولات لي ناقص 6 في 10 أس 10 على 2.4 ولات لي ناقص 6. ناقص 6 في 10 أس 10 ناقص 10 على 2. الناقص على مانيش دايرتها خاطش الميل تاعي سالب وعندي ناقص لامدا، قلعت الناقص مع الناقص ولات لي لامدا تساوي. كي حسبتها لقيتها 2.5 في 10 أس ناقص 10 سكوند موان 1. صحيح. الان ان زيرو في الحقيقه عندي طريقتين، طريقه من البيان للزوج بيانيتين، لكن بي هي لامدا ان زيرو لقينا لامدا. اذا ان زيرو تساوي بي على لامدا، بي على لامدا عوضنا. اذا بي هاي لا بي هي النقطه اللي راهي مر منها اللي هي 6 في 10 أس 10. اذا عوضتها هنايا بي 6 في 10 أس 10 على من نقسموها بي على لامدا، ولامدا هي كم؟ هي 6 على 2.4. اذا 6 مع 6 طير تبقى تطلع لي 2.4 المقام، تولي 2.4 في 10 أس 20. ولا تحسبوها بكل بساطه. انا نحاول نختزل بزاف الاسس، نخدم يعني حاجه رياضيه خاطش نتوما راكم رياضيين وعلميين. حاولوا يعني انسان يخمم شويه بالعقل، ما يخممش غير في الاله حاسبه بزاف.
الآن وتكون النتيجة أسرع من الآلة الحاسبة. عندي طريقة تانية، احنا في المعادلة هذه معادلة تفاضلية، والرسم تاعنا الرسم تاع ان دو دي هو عبارة عن دالة أسية، خاطش الحل تاع ان دو دي هو ان زيرو في واحد ناقص اكسبو، يعني دالة أسية متزايدة. بما أن دالة أسية متزايدة إذا تؤول إلى النظام الدائم عندما الميل يساوي صفر، المشتقة تنعدم. إذا المشتقة هي دي دو ان على دي دو تي، إذا دي دو ان على دي دو تي عندما تؤول إلى الصفر ندخلوا النظام الدائم، تولي لنا ان زيرو هي القيمة العظمى، القيمة الكبيرة، القيمة اللي يثبت عندها. نجي أنا في البيان وين دي دو ان على دي دو تي تساوي صفر، لاحظوا وين دي دو ان على دي دو تي تساوي صفر، إذا هنا تساوي صفر. إذا هنا شحال عندي ان دو زيرو، ان دو زيرو هي شكون؟ هي 2.4 إذا عندكم طريقتين باش توجدوا ان دو زيرو. الآن في السؤال السؤال با، هذا السؤال ألف. السؤال با قالوا لي عرف زمن نصف العمر تي ان دومي للعينة المشعة واحسب قيمته. إذا تعريف زمن نصف العمر هو الزمن اللازم لتفكك نصف عدد الأنوية الابتدائية المشعة. تنسى كلمة مشعة، ما راك داير والو، ليست أنوية ابتدائية، ما راناش في تفاعلات، ما راناش في أنوية مستقرة، رانا في أنوية مشعة هي اللي تتحول. إذا أنوية مشعة. علاقة تي ان دومي هي الان دو سور لامدا. إذا نعوض 0.69 على لامدا لقيتها، إذا لقيتها 2.76 سكوند، هذا تي ان دومي. تبغوا تحولوا للساعة تحولوا، أنا خليته بالسكوند. الآن قالوا لنا في السؤال الخامس الغواصة هذه تستهلك كتلة مقدارها 1.2 كيلوغرام من البي يو. الآن قالوا لنا احسب الطاقة الإجمالية الممثلة هذه الكتلة. إذا تحتوي بطارية أحد الأقمار الصناعية على كتلة 1.2 كيلوغرام من البي يو. تقدم هذه البطارية خلال مدة اشتغالها استطاعة كهربائية متوسطة مقدارها بي يو تساوي 888 واط. عطاونا المردود هو 60%. الآن قالوا لنا أولا احسب الطاقة الكلية الناتجة عن التفكك الكلي ام، استنتج مدة اشتغال البطارية. إذا الطاقة الناتجة عن التفكك الكلي، الطاقة الناتجة، إذا لازم أولا نحوسوا على الطاقة المتحررة من جراء انبعاث ألفا من نوية واحدة من البي يو. إذا هي أوليبيري. إذا أوليبيري قانون تاعنا إذا هو دلتا ام في سي كاري. إلا كانوا الكتل بالكيلوغرام، بصح حنايا في التمرين عطاونا الكتل، لاحظوا دلتا ام عفوا عطاوهم لنا باليونيتي. إذا أنا نخدم بهذه وهذه في كل مرة كيفاش. إذا نخدم دلتا ام 931.5 قانون تاني. دلتا ام حذري هي ليست زاد في ام بي، هذيك هي طاقة الربط أو طاقة تماسك أو طاقة تلاشي. هنا عندنا الطاقة المتحررة، يعني عن تفكك نووي، عن تحول. إذا دلتا ام هي كتل الابتدائية تاع المتفاعلات ناقص تاع النواتج. الابتدائية هي بي يو، النواتج هما اليورانيوم والهيليوم. إذا ام بي يو ناقص ام يو ناقص ام اش او في 930.5. عوض لقيت الطاقة المتحررة بالميغا إلكترون فولت، خاصنا نضربين ب 930.5. إذا لقيناها 4.8717. هذه أوليبيري من نوية واحدة. باغي نحسب دروك التوتال، عطاونيش نوية واحدة، عطاوني عدد لا متناهي من الأنوية. علاه؟ خاطش الكتلة تاعنا عطاونا 1.2 كيلوغرام، هي فيها أنوية لا متناهية كبيرة. إذا أو توتال هي عدد الأنوية تاعنا في أوليبيري. عدد الأنوية هي ماذا تساوي عدد الأنوية؟ قانون اللي نتعرفوه بريمير اني هو الكتلة تاع المادة هذه، الكتلة تاع على الكتلة المولية في عدد افوغادرو في أوليبيري تاع النووية الواحدة. ام عوضناه ب 1.2 كيلوغرام، حولتها ل 10 أس 3 بالغرام. ان عوضته ام بي هي 238 في الطاقة بالميغا إلكترون فولت. إذا لقيت أو توتال بالميغا إلكترون فولت. الآن باش نحولها للجول، باش نحول الطاقة للجول، عطاوني أنا في المعطيات وانتم تاني تعقلوا عليها. 1 ميغا إلكترون فولت فيه 1.6 في 10 أس ناقص 13. 1 ميغا فيه 1.6 في 10 أس ناقص 13. إذا أنا عندي يعني القيمة تاع 4
فاصل 800 عفوا 1,478 في 10 أس 25 ميجا إلكترون فولت. هذه الطاقة الإجمالية. هذه غادي نشوفوا شحال تقابلها من جول. إذا باش نعرف او توتال لكن بالجول غادي نديرو عملية ثلاثية. إذا شادرنا 1,48 بالميجا إلكترون فولت. استغفر الله. اذا سمحوا لي راني شويه نسرع فقط غير باش الوقت ما يشتكمش بزاف. اذا قلنا عندي 1 ميجا الكترون فولت فيه 1.6 في 10 اس ناقص 13 وعندنا او توتال فيها كم من جول. اذا نحوسوا شحال من جول. اذا غادي نقسموا على 1.6 في 10 اس ناقص 13. اذا غادي تعطيني او توتال 2.37 في 10 اس 12 جول. الان نضرب عفوا. الان مده اشتغال البطاريه. مدة اشتغال البطارية غادي فقط نشرح لكم هنا، ربما ما فهمتوهاش. هذه قلنا 1 ميجا الكترون فولت فيه 1.6 في 10 أس ناقص 13 جول. انا عندي القيمة تاعنا عطاوها لنا او توتال هاهي بالميجا الكترون فولت. باغي نشوف شحال فيها من او توتال. او توتال بالجول. اذا هذه تساوي اذا او توتال في 1.6 تقسيم 1. او توتال في 1.6 يعني غادي نضربوا القيمه تاعنا هذه في 1.6 في 10 اس ناقص 13. اذا غادي نلقاو 2.37 في 10 اس 12 جول. علاه حولتها للجول؟ خاطر هما الاستطاعه عطاوهاني بالواط، والواط حنا نعرفوا بلي وحده دوليه. اذا الوحده الدوليه اللي تناسبه في الطاقه هي الجول. اذا حنا نعرفوا باللي الطاقه تساوي الاستطاعه في الزمن. لكن بما ان هذه الطاقه الكليه اذا لازم تكون عندي الاستطاعه الكليه. لكن انا عطاوني الروندمون اخ. حنا نعرفوا بلي الروندمون يساوي الطاقه المستهلكه على الطاقه الاجماليه. الطاقه المستهلكه هي الطاقه الكهربائيه بي او على بي توتال. اذا بي توتال تساوي بي او على ار. اذا عوضتها هنا بي او على ار دلتا تي. اذا دلتا تي يساوي دلتا تي يساوي او توتال في ار على بي او. او توتال في ار على بي او. عوض او توتال اللي لقيناها هذه بالجول في ار على بي او. ار على بي او ار على بي او يعني ار هي 0.6 و بي او طاوها لي 888. كي نقسمها نلقى 1480. اذا غادي كي نقسموا كاع العلاقه هذه غادي نلقاو دلتا تي 1.6 في 10 أس 9 سكوند. يعني بالتقريب 51 سنة قادرة تشتغل هاد البطارية بإنتاج البلوتونيوم بي. إذن هذا فيما يخص التمرين هذا كان فيه جزئين. كان فيه مراجعة حول الكواكب وفي نفس الوقت مراجعة حول النووي فيما يخص الإشعاعات ألفا. كيفاش نمثلوا منحنى بياني نستنتج من المنحنى البياني العدد الأنوية المتفككة والمتبقية ونديروا الفرق بيناتهم. هنا غادي نشير غير لحاجة واحدة فقط. شوفوا لاحظوا مليح ان دو تي يساوي ان زيرو اكس بوموا لامدا تي. هذه هي عدد الأنوية المتبقية. خلاص بيان تاعها حذاري. بيان تاعها جينا كيما هاك. هذه ان زيرو بصح كي نقول ان دو تي تساوي ان زيرو ناقص ان زيرو اكس بوموا لامدا تي يعني ان زيرو في واحد ناقص اكس بوموا لامدا تي. دونك باش نفرقوا بيناتهم ما نكتبوش ان دو تي ان دو تي. هذه نكتبوا فيها المتفككة. متفككة البيان تاعها كيفاش يجي. اذا هذا البيان تاع هذه البيان تاع هذه كيفاش يجي تاع المتفككة. اذا البيان تاعها يجينا هاك توصل لان زيرو. اذا هذا البيان تاع دالة أسية متزايدة دالة أسية متناقصة معناتها هذا البيان تاع المتبقية وهذا البيان تاع المتفككة. هنا عدة تلاميذ شفتهم حتى في القسم ويخلطوا حتى من نشوفهم في ليزانال نشوفهم في التصحيح ويخلطوا بين المتبقية والمتفككة. يا ولدي هنايا راهي دالة أسية متناقصة معناتها البيان أكيد غادي يكون هذا. وهذا البيان تعمل هنا راهي أنوية في البداية راه عندي ان زيرو وبدات تتفكك.
اذا هذا اللي راه هنايا راه باقي، اذا هذه متبقيه. هذه اللي راهي متفككه، يعني اللي تفكت خلاص. من نوصلوا عند اللحظه تي فينال 5 طو في النظام الدائم غادي نوصلوا للقيمه ان زيرو. اذا غير تفرقوا فقط في العلاقتين. ونتمنى ان شاء الله ما نكونش اسرعت في الشرح. وسمحوا لي على كل حال، هاد الايام كان عندي ظروف ما قدرتش ندير بعض المواضيع الحل تاعها في اليوتيوب. ان شاء الله نوعدكم باللي غادي نبداو نحلو مواضيع، ما كاش مشكل ان شاء الله، ظروف فقط. اذا اي اشكاليه هنا رانا في مجموعتين، عندنا المجموعه تاعنا تاع المؤسسه تاعنا تلاميذنا. اي سؤال تلاميذ ما كاش مشكل تطرحوه. ورا عندنا مجموعه ثانيه في الفيسبوك راهم مشاركين فيها معنا اساتذه الله يبارك، نشكرهم على كل حال. ايضا هما راهم يساعدونا بملخصات ويساعدونا بتمارين. اذا نحاول نستفادوا من بعضنا بعض، وبالتوفيق ان شاء الله. اذا مع السلامه، الى الملتقى ان شاء الله. السلام عليكم.